اخش لك رافع ايدي، دايم جاهز لاني مقاتل. استلم مني هذا الرد لكني احسك مو جاهز. اشوفك ترى من وشاشة، ايش فيك قاعد ترجف؟ اليوتيوبر رفعته بسبب عرفته انا الواصل. تعال عندي ارفع سلاحي، تشتي بدون تفاهم، شهرة تافهة ناس لعيد البر واواصل. ادخلك زنزانة انت وصحبك، انفراد ان كنت تتنازل. عرفك على ابن عمك هذا بن لادن. في الكلام انتو الاول، اما في الافعال انتو الاخر. مثلي احسكم انسان واحد، ابداعكم جدا متفاضل. هنا الفلو، هنا البيت، هنا اللحم، روح حمل البيت من سوق اللحم. شكرا على الاخر ترند على الترند الاول، هذا اللي يصير لما استعين بالقوة. اطعنك بدون ما تدري في ظهرك، بعدين اخلي خويك يدفنك وكيف فيكتور وتعصى صاحبك. انا القديم والجديد، لا تحاول اسيطر هنا وفي الجيبة اتحاكم. اديك الشيك بدون ما افكر واعطيك مليون بدون مقابل. يقولون كل الاناء بما فيه ينضح. bro خليك عصاب شوي لو تسمح باري، انا مو فاهم، لو سمحت بس اشرح كيف القافلة تصير وصحبها ينبح. اعرف موازينكم مني الله يعينكم، ملايين مشاهدات ترى مو موازينكم. سرقة محتوى بتصير ارجوز. هذا فيديو تعليم بارك كثير فيه. bro من هذا؟ من وين الاسم؟ اتوقع ان هذه شوكولاتة كاملة الدسم. اسمع وابتسم، ركز وانسجم. هذا اول درس في هذا الفيديو، كلمات تنفهم. راح يا عمي سكوت وجهز تابوت، هنود ولا صوت ما بيك ولا حس. تجيب سيرة دوجة اجل الموت، خلاص فات الفوت من بعد هذا ال diss.